السلام عليكم يا جماعة. معلش انا قلت بس اعمل لكم فيديو ده عن التكييف بسرعة كده للي عايز يعرف التكييف بيشتغل ازاي عندنا. اولا مبدئيا احنا لما بنكون طافيين التكييف كده بيبقى كل حاجة مطفية عندي ما عدا اللمبة ديت. ليه؟ لان انا مش عايز الهواء يخشني من بره وانا ماشي، بشغلها في حالة واحدة بس او اخليها تطفي في حالة واحدة لو انا عايز الهواء اللي بره يخش لي. يعني انا ماشي مثلا في جو شتاء ومحتاج ان الهواء الساقع اللي بره يخش لي عشان مثلا الجو ما يكتمش جوه العربية، ساعتها بطفي دوت. فانا كده بيبقى العربية مش مشغل تكييف ولا حاجة، بس الهواء اللي بيخش جوه اكني يعني فاتح الشباك سنة بسيطة. لا، انا في الطبيعي مثلا قافل دوت علشان ما يخشليش الهواء السخن بتاع الموتور. طيب ده اول حاجة احنا هنتكلم عليها، ان احنا عندنا هنا لما بشغل التكييف كلمة اي سي دي معناها ان التكييف شغال. علامة التكييف اللي هي دي، لو انا طفيت التكييف اللي هي كده، لو انا مشغل مثلا دي كده، يبقى معنى كده ان انا عندي 4 سرعات مروحة والتكييف مش شغال، يبقى انا كده كأني مشغل مروحة. دي هنا مش شغال علامة التكييف الكباس، لا انا لما اشغل كده هيقول لي ان الكباس شغال في عند الموتور قدام. طيب دي العلامة اللي جنبها معناها ان الهواء بيلف جوه العربية. طيب لو انا عايز الهواء يخش من بره، هطفي دي، معناها ان الهواء بيخش من بره بيعدي على الكباس وبيخش لي الهواء الساقع، يعني هواء فريش من بره ومعدي على الكباس يسقعه ويخش لي انا جوه الكابينه. طب انا لو جيت رحت مثلا شغلت كده، يبقى انا الهواء اللي جوه العربيه بس شغال، وده استخدمه عادي ما عدا لو حسيت ان العربيه مكتومه او الاكسجين قل، فساعتها باخد الهواء من بره عشان يجيني هواء فريش. طب لو في بره حسيت ان في ريحه مش كويسه او المكان اللي انا معدي فيه دخان في اي حاجه، ساعتها بقفل بره وابقى شغال جوه بس. ده بالنسبه لاول زرارين. الزرار دوت هيعرض لي درجه الحراره بره اللي هي 31، ده كده درجه الحراره جوه او اللي عايز اوصل لها جوه، دي اللي بره. اوتو دي بقى، انا دلوقتي مثلا في العادي بعمل التكييف على 2 وبوجه الهوايتين دول والهواية ديت عليا انا وانا سايق، وبعمله على 2 او على 1 وبظبطه على 24. طيب انا لو معايا مثلا العيلة وكده، فبظبط التكييف على 24 بس مشغله اوتو. اوتو دي معناها ان هو بيتحكم في المروحة وكمان بيتحكم في المود اذا كان على الراس ولا الراس والرجلين على حسب ما هو. المهم ان في الاوتو هو عايز يوصل لدرجة الحرارة ال 24، وبصرف النظر بقى هو ممكن تلاقيه يطفي الكباس شوية، يشغل الكباس شوية، يدخل هواء من بره، يفصل الهواء من بره. يعني من الاخر لو انا معايا الاسرة وعايز العربية كلها تبقى مكيفة توصل لدرجة 24، بظبط بس درجة الحرارة انا عايزها على كام وبدوس اوتو وماليش دعوة بحاجة. هو بيقعد يشتغل لوحده، بيعلي المروحة ويقلل لغاية ما يوصل درجة الحرارة 24. لا والله انا الدنيا ساقعة معايا ومش عايزه يشتغل كده، بظبطه اللي انا عايزه، بظبطه المروحة على 2. بس لو لاحظتوا الاوتو قفل انا كده، هو مش شغال اوتو، هو شغال دايما على سرعة مروحة 2 والكباس شغال زي ما انا ظبطه. الاوتو ده هو اللي بيقعد يلعب في العربية براحته. فانا دلوقتي مثلا ولو شغلت اوتو هو هتلاقيه بصوا نقل المروحة بصوا لكام لوحده، في حين لو شغلت انا المروحة ظبطها هو بيطفي الاوتو بحيث ان انا اتحكم فيها مانيوال زي ما انا عايز. طيب ده الاوتو دوت بيبقى شغال علشان يدخل الهواء على الازاز القداماني. لو الدنيا شتاء والدنيا مشبرة بيدخل الهواء من هنا على الازاز، بس هنا هو عامله ليه زرار لوحده، لان انا لو دايما في الجو الشتاء في الغالب كلنا هنعمل ايه، هنيجي نخلي الهواء مثلا يجي على الراس وعلى الرجلين، وهنخلي درجة الحرارة عالية بحيث ان انا ابقى متدفي. فساعتها بيقلب التكييف سخن، بس طبعا ده في الشتاء، بيقلب التكييف سخن وبيبدأ يشتغل على الراس والرجلين. فلو انا عملت الحركة ديت والتكييف اشتغل سخن وجيت بعد كده رحت دايس الحركة ديت، دايس ان هو مثلا المود بتاعه يبقى على فتحات الازاز قدام، فمعنى كده ان هو هيدخل هواء سخن على الازاز، وده لو حصل في الشتاء الازاز هيشبر منك مرة واحدة. عشان كده هو عامله بزرار منفصل، اول ما هتدوس عليه هتلاقيه هو راح واخد الهواء الخارجي اللي داخل من بره وراح مطلعه على الازاز القداماني دوت، بحيث ان هو يظبط لك الجو يبقى بره زي جوه. يعني بياخد الهواء الخارجي ويروح مدخله على الازاز بحيث الازاز ما يشبرش من عنده. طيب لا انا مش خلاص مش عايز دوت مثلا، فممكن ارجعه تاني بدرجة حرارة معينة، ومش عايز دوت ومش شغال اوتو عادي، وغير المود زي ما انا عايز. في بقى الزرار دوت ده بيشغل السخانات اللي موجودة في الازاز الخلفي، في شرط كده سخانات في الازاز الخلفي، لو الدنيا مشبرة من ورا بدوس عليه، ده ملوش دعوة بالتكييف بتاعي خالص. دي سخانات في الازاز الخلفي تشغلها او تفصلها، ملوش دعوة بمود التكييف. لكن ده مود التكييف ليه؟ لان انت بتتحكم فيه.
طيب انا دلوقتي لو انا مثلا بقول ان انا في الشتاء وعايز الازاز بتاعي مشبر وعايز ان هو يروح من عليه الشبورة بسرعة، يبقى لازم اشغله ساقع، بعمله درجة حرارة قليلة وبجيبه على مود دوت اللي هو بتاع فوق، وباجي اروح معلي مثلا مروحة بسرعة، فساعتها هيشيل الشبورة بسرعة. ده لو انا عايز اعملها انا السيتنج دي مانوال، هوا ساقع اهو جاي على الازاز فوق. لا انا عايزه هو يعملها مع نفسه، بدوس انا على الزرار ده هو بيظبط نفسه على طول وبيشتغل اهو. بس اتمنى ان انتوا تستفيدوا من الفيديو ده، شكرا.